السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم البنات بغيت نشارك معكم ضغيفات في الفرن كيجيو زوينين وكيجيو مقرمشين وكيجيو من ألذ ما كاين البنات. رغيفات كيجيو ساهلين والمقادير بساط. المقادير ديالهم ماشي شي مقادير كتار بزاف كما كتلاحظوا البنات وكيعطيونا كميه كثيره. كنتمنى يعجبكم الضغيفات وتكتبوا لي في التعليقات البنات. يلا ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. كنحتاجو ليهم نص كيلو ديال الفوز يكون مغابل، كنحتاجو ليه سكر فاني، كنحتاجو معلقه ديال الزبده، معلقه ديال سنيده، معلقه صغيره الملحه على حساب الذوق، عندنا خميره معجونه، جوج بيضات وماء دافي باش نعجنوا العجينه. نبداو على بركه الله في طريقه التحضير. ندير حفره في الوسط، كنزيدو عليه هاد الفاني، كنزيدو عليهم معلقه ديال الزبده، نزيدو معلقه صغيره ديال سنيده، الملحه، خميره معجونه، وغنزيد عليهم هاد جوج بيضات. البيض غنهز بيضه وهادي غنهز منها الصفا ديالها، غندير هنا على البيض ديال البيضه. نبقاو نجمعوا البنات دابا هاد العجينه. نحاولوا ندخلوا هاد البيض والزبده هما الاولين باش نعرفوا القياس ديال الماء شحال نزيدو. ما نجيوش البنات مباشره نكبوا الماء، غاديش نعرفوا القياس. دابا نبقى نزيد الماء شويه بشويه. بعد ما ساليناها البنات دلكناها واحد شويه، الصدى تدلك. دابا ندوزو ندهنوها بشويه ديال الزيت، ندهنوها بشويه ديال الزيت ونغطيوها. ندهنوها كلها البنات بالزيت باش ما تلصق ليناش، وناخذوا بلاستيك غذائي ونحاولوا نغطيوها، نخليوها البنات ترتاح لينا عا واحد شويه باش تسهل لينا في الخدمه ديالها. ما خليناهم البنات ترتاحوا واحد شويه، دابا كندوزو وكنبداو في القطع ديالهم. كندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت، نحيدو منهم بعدا البنات هاد الخميره، ما كنخليوهمش يخمروا بزاف، عا يرتاحوا لينا شويه صافي كنبداو نقطعوا فيهم. خصنا نحاولوا نديروا كويات صغار كما كتلاحظوا، هما ما نديروهمش كبار بزاف باش ما يجيوناش كبار. وبالنسبه اللي بغات رغيفات البنات يكونوا كبار يديروهم كبار. صافي نبقاو مستمرين البنات في التقطاع ديالهم حتى نساليو العجينه كلها. بعد ما ساليتهم كلهم بالتقطاع، دابا كنخليهم كنغطيهم ببلاستيك غذائي وندوزو باش نذوبوا الزبده. ما بين نذوبوا الزبده نبداو في الطواق. ما خليناهم البنات حتى ذوبنا، حنا ذوبنا الزبده صافي. دابا كندوزو كنبداو في الطواق ديالهم، كندهنوا السطح ديال العمل بشويه ديال الزيت ونبقاو نورقوا في مسيمنا. نبقاو نستعنوا بالزيت باش ما بقاش يتلصق لينا. بعد ما ورقناها البنات مزيان، خصنا نورقوها مزيان. دابا ندوزو باش ندهنوها بشويه ديال نرشوها بشويه ديال الزبده.
ونطويوها تكون مربعه، عفوا نطويوها على جوج. ونعاودو عاوتاني نرشوها بشويه ديال الزبده من الفوق. دابا البنات نحاولوا نبقاو نطويوها هكا. كما كتلاحظوا نطويوها على شكل ملويضه، وندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت، ونحاولوا ندخلوها دايوصه شويه لداخل، ونحطوها في الطاوه اللي عاد دخلينا الفرن، ونعاودوا نشكلوه حدا اخر. ساليتهم كلهم سمنتهم قديتهم. دابا كندوزو البنات كنبسطوهم شويه، كنبسطوهم مع واحد شويه، ما نبسطوهمش بزاف باش ما يجيونا شاقات. كل وحده نضغطوا عليها عاد شويه. بعد ما سرحناهم البنات كناخذوا الصفا ديال البيضه، كنكبوا لك الصفا ديال البيضه اللي نقصنا، كنكبوا عليه شويه واحد ديال الفاني اللي كيحبها، واحد ديال الفاني اللي بالنسبه للناس اللي كيسولوني على واحد الفاني ما متوجدش عندهم، يديروا ساشي ديال الفاني ونخلطوهم مزيان. ونحاولوا ندهنوا هاد الرغيفات ديالنا كلهم من الفوق. لما دهناهم البنات بالصفا ديال البيض والفاني، دابا كنخليهم تقريبا 10 دقائق. بالنسبه للجو، الا كان الحال بارد نخليهم ربع ساعه، كان الجو سخون خصنا نخليوهم 10 دقائق. دابا بالنسبه لي انا الجو اليوم سخون، خصنا نخليهم 10 دقائق وندخلهم الفران يطيبوا. هو الشكل النهائي ديال الرغيفات البنات بعد ما ساليناهم وطيبناهم في الفران. دابا انا البنات زينتهم بالمربى ديال المشماش واللوز ايفيلي، وهنا زينتهم بالمربى نيتو والكوك. بالنسبه لكم البنات ممكن نزينوهم بالعسل، حتى العسل كيجيو شاربين، العسل كيجيو زوينين، تزين على حسب الاختيار. كنتمنى البنات يعجبوكم الرغيفات ديال اليوم. نقطع معكم وحده، كيجيو البنات مقامشين وكيجيو هشاش بزاف. غتبعوا النصائح حتى الاخير، كيجيو البنات حسن من الشنيك وحسن من الكواسه. كما كتلاحظوا كيجيو زوينين بزاف. البنات عجبوهم، ما تندموش عليهم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يجي يعجبكم، وتشاركوا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد.